هذه جنازه ديال حموده، مرحوم حموده. حموده اللي مقتول في الحبس دابا وباقي ما عرفوش اشنو السبب القتل ديالو. راه عباد الله كلها كطالب وكتقلب. فين هي الحقيقة؟ الحقيقة كيعلم بها ربي. هذه الجنازة ديالو مقتول في الحبس. سبب الموت ديالو، السبب ديال الموت ديالو باقي ما معروفش لحد الان. واش قتلوه سجانه ولا قتلوه مسجونين او لا، الله اعلم، ربي اللي كيعلم بهذا الشيء هذا. هضر هذا شنو هو يتلاح يتلاح. بركة.